اللي راك تقلق، انت جيت راح تضربوا موصبالي، انت اللي جيت راح تضربوا موصبالي. الجزائر. راك معايا ولا ما؟ انت اللي راك تقلق، انت اللي في كرشك تبن، انت اللي في كرشك تبن. في الاورو. اسمع اسمع يا خائن، والله ما تدي حاجه. هيا بريش هيا. اسمع. هيا. اسمع. بسم الله. اسمع، راك دير هكذا باش يديروا لك prix ويسكتوك، تاع والله ما هم مقيمينك، يقيموا رجاله كيما اي حموده، يقيموا الراجل اللي كيما اي حموده. Tu es qu'un traître. Rue de l'Hôtel de Tu es Ville. qu'un traître. Tu es en train de salir les relations entre l'Algérie et la France. Tu es qu'un traître, tu es regarde. يعطيك الصحة. Tu es qu'un traître. Dégage. اسمع، dégage. انت اهبط البلاد ودير هكذا، اهبط البلاد ودير هكذا، اهبط البلاد ودير هكذا، traître. انتم مع عربي زيتون. شوف صحابي في ثانية. على الرئاسه، اهضر معايا برك تاع رشدة يا نحترموا الرئيس تاعنا. تاع تحترم الرئيس تاع انت، كنت تحترم رئيس المؤسسة العسكريه، ما تبهدلها هكذا. انت تحترم المؤسسة العسكريه، انت تحترم المؤسسة العسكريه. جاوب، معليش معليش، روح روح. وتقدروا تعرفوا ولا لا؟ نعرفه إيه. نسمع به، ما نعرفوش. على بالك. بس دقيقة. على بالك واش عنده هنايا؟ على بالك؟ عنده ما عندوش. لا لا. مزيان. Est-ce que على بالك باللي عنده زوج ديار؟ نتايا. لا يا اخي، نشوف لك نهضر معاك. معليش. جزائري ولا لا؟ Je suis un Algérien fier. راني نعرف اني جزائري انا. بالعقل بالعقل، نفهمك، normal عادي. عنده زوج ديار يسواو اليوم 140 مليار سنتيم. هذوك ديار هذو باش شراهم؟ Bon إيه. شراهم مع بيت الدراهم. القصيد، بيت القصيد، سمعت الهضرة تاعك إيه. خليني نفهمك هكا مفاهمه مليحة والشعب الجزائري يشوف فينا. أها. هذوك الديار شراهم على الدراهم تاع السرقة اللي سرق الجيش والشركة سوناطراك بين 2001 و 2005. مش انا اللي نقولها، وزير المالية في مراد مدرسي ورئيس الحكومة. صافي صح، j'ai une question à te poser. صافي فات، راك تشكك لهنا في الوطنية تاع الجيش الوطني الشعبي، راك تشكك في وطنيه. سمعتك تهضر عليه. اسمعني، خليني نهضر لك. كنت تقول c'est un espion، ما كانش رجاله في العسكر. لا لا. ما كانش رجاله في العسكر. الحمد لله. ودركا مادام حكم الحكم، صافي بشير طرطاق ماهوش راجل، صافي بشير طرطاق pour toi ماهوش راجل. انا فهمت من ال message لا. نتاعك. شوف الناس يشوفوا. ماشي، انا مانيش حاب الكاميرا، كاميرا نشيخ معاك. لا، لا. En tant qu'Algérien. جاوبك، طفيها. جاوبك. طفيها. جاوبك خويا، نهضر جاوبك. معاك en tant qu'Algérien. على راك تطيح في الجيش الوطني الشعبي؟ لا لا، حاشا. على راك تطيح به؟ على كنت بالعقل خويا، بالعقل. شوف، خليني نفهمك. الحمد لله، المحكمة العسكرية في 2007 حكموا عليه. ودركا خلينا قبل إيه؟ ومن بعد نهضر. شوف، الحمد لله، الجيش تاعنا حكموا عليه 30 شهر حبس في 2007 لانه هو جاسوس وعميل امريكان، ودخل الحبس 16 شهر ومن بعد خرجوه، OK. ومن بعد 2017 وصل هذا الانسان ولا رئيس سوناطراك. راني نعرف هذه بدون l'histoire. رئاسي تاع الرئيس تاعنا. طرح لي السؤال، راني سمعت l'histoire هذه، سامع. صحيح، هذا واش رايك في هذه؟ واش رايك؟ نقول لك واش رايك فيها. انت انا نطرح لك سؤال وتجاوبني. جاوب قدام الشعب الجزائري. بشير Normal. طرطاق Oui. والعسكر والمؤسسة العسكريه، يعطيهم les généraux الصحة. رجاله ولا ما همش؟ يا شو رجال. بصح انت الحمد لله. Tu dis le contraire. لا، Tu dis le contraire. نقول لك علاش قلت لك هي قلت ال contraire. أفهمني، هي فهمني. نقول لك علاش قلت ال contraire. فهمني. كي راك تقول باللي خلاو un espion تاع الامريكان يعاود يحكمها دركا، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire l'Algérie باعت روحها les Américains. بشير طرطاق c'est un homme. نقول لك وين تعرفتوا راجل، نقول لك وين تعرفتوا راجل، نقول لك وين تعرفتوا 2012. ما استنى على l'ONU لا la CIA، كنت نستنى la CIA كون عراوها الجزائر تاع تيكنتوري. الحمد لله. صافي دركا تقول عليه ماكش راجل. عاديتو. نقول لك رشيد. تعرف واش قلت لي؟ خلي فهمك، ما تخلعش. شوف شوف، بوتفال عارفوا ولا؟ يا ودي احكي احكي احكي. انا نعطيك message، نعطيك message من الاخر. شوف شوف، قبل ما تعطيني message. نعطيك، انا نعطيك message. واش راه كاين؟ Bon، بوترفان كان وزير طاقة، واحد تخاف راك ما لا نخاف انا. لا تخاف. انا نخاف. صحيح، OK. هذا وزير. T'es fou، مش تعاود تخاف. انا جدي شهيد، ما تسلح في يده. كاع جاتنا. انا نقولها لك، ما تسلح في يده، ما رانداش. بوترفان اللي كان وزير الطاقة تاع الجزائر هو نهضروا بشوية حبيبي. هو كذب، قال باللي الرئيس هو اللي سينيا باه هذا وتقدر يكون رئيس تاع سوناطراك. هذا كذب. على هذا الشيء خرجوا هذا. صافي انت pour toi، صافي انت pour toi، sois logique، sois logique. صافي انت pour toi، انت ليك انت، صافي في الجزائر ما كاين لا دولة لا عسكر لا امن لا والو. قال كاينه الدولة والو très dure قويه. نقول لك حاجة مسيو رشيد، على الحكومة نتاعي علاه نقادرها، علاه نقادرها. نقول لك علاه نقادرها. سمعت ايت احمد تاع سيدي. ايت احمد ماشي تاع سيدي. لا لا لا. الله يرحمه. لا لا، الاخر بن يا ربي القبايلي تاع سيدي بالكولونيل عميروش. نور الدين ايت حموده. نور الدين ايت حموده كان معارضة ها، وكان دار يعيط في البرلمان. صح. ها، malgré انا من malgré بالك. سلحته الدولة في التسعينات باش كان عنده السلاح والجيش يطلع patriote يحارب في الارهاب ولا لا لا؟ Oui. ها على ما داروهاش معاك انت؟ كيف ما داروهاش؟ على ما اخي هو معارض. معارض. اخي هو ضد النظام وعطاوه. لا، ماشي ضد الكلاشينكوف. النظام. كان ضد النظام. كان ضد النظام. في الديمقراطيه. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire l'Algérie c'est un pays démocrate. Bien sûr. C'est un pays démocrate. هذا بالعودة هذه. على ماكش تروح تهبط للجزائر ودير les lives؟ أهلي نهبط. على ماكش تهبط تروح لديارهم؟ لا. ها؟ علاه ما تروحش ليهم؟ شفتني في تلمسان ولا لا؟ ما تقوليش شفتك في تلمسان. أنا كنت في انا تلمسان. نهضر لك علاه ما تروحش ليهم وتهدر معاهم؟ على بصح نقول لك رشيد، انا واش راني شاك شوف. فيك؟ ها؟ انا واش راني شاك هيا فيك؟ تفضل. انا راني شاك فيك بلي راك دير هكذا، راك معايا ولا ما؟ تفضل. باش يديروا لك سومه. C'est-à-dire؟ باش تراك tu crois باللي النظام الجزائري عمره لا يدير لك اسم، راك معايا ولا ماكش؟ عمره لا يدير لك اسم ولا يقيمك، راك معايا ولا ماكش؟ راك فاهمني ولا ماكش؟ راك فاهمني؟ راك تكاميري فيا، كاميري روح كاميري وجه تالي تشتي تبان، هذا انت تشتي تبان كاميري وجه. راك شايف؟ راك شايف؟ في التسعينات وين كنت في التسعينات؟ انا اه. كنت نفوت ال permis في الدوار تاعي. كنت تفوت ال permis؟ كنت. علاه كنت علاه هنا؟ في العين مرايح. الرئاسيه. ما قبلوليش هنايا. علاه صح. ده على قلت ابو سليمان. انا رجع نحكي معاك. لا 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 لا، حبس، اسمع، ما المقش نهضر معاك. انا جايك من الجزائر، انا جايك من الجزائر، راني جايك من الجزائر. شنو يخلي؟ اسمع اسمع، هنا في الجزائر تربيت في الجزائر وكبرت في الجزائر، ماشي كيما ولادك. واش جيت ندير لهنا؟ جيت نكون روحي، جيت نقرا. شايف كيف؟ شايف كيف ولا ماك؟ شايف كيف ولا ماك؟ شايف كيف ولا ماك؟ في الجامعة فورماوني، m'ont bien formé، معايا يعني m'ont bien formé. رحت في les centres قراوني ثقفوني. اسمع اسمع، كي يشوفوا ingénieur algérien لهنا يديروا له هكذا باش bien formé. انت واش راك دير لهنا؟ على ترشحت الرئاسيات. انا نقول لك علاه، انا نقول لك واش جيت ندير لهنا ولا انا جيت ن découvrir العالم. راك شايف كيفاه؟ راك شايف كيفاه؟ بصح ماشي كيما انت جاي ندير في المشاكل، ماشي نقلقك. تمشي، انت راك تمشي. اسمع، مانيش نهضر معاك، وقف احترمني، اهضر معايا، وقف معايا، اهضر معايا، اهضر معايا، وقفني، وقف معايا واهضر معايا. نقول لك ولا ما نقول لك؟ هضرت معاك بزاف على بالك. صحتك صحتك. هضرت معاك بزاف. بصح نقول لك ولا ما نقول لك؟ اقسم بالله العلي العظيم غير راني عقابك. سلامه بالعافيه. صحتك صحتك. سلامه بالعافيه.